السلام عليكم الناس الكل، مرحبا بكم في page صاروخ سبور. هذا الرابط نتاع الصفحة نتاعنا فيسبوك/promo team. هذه الصفحة نتاعنا. لهنا بالطبيعة نهبطو التكهنات وكل شيء، معنا الأوراق اللي لعبناها وكل شيء نهبطوه في ال page. بالطبيعة نحب نشكر الساعة الناس الكل اللي عطت رايها، كي اللي عطاها 5 نجوم، كي اللي عطاها نجمة، وشكرا على دعمكم، وإن شاء الله نكونوا عند حسن ثقتكم. وبالنسبة للناس عطت النجمة، إن شاء الله نوصلوا نرضوكم. نحنا كما اتفقنا، معناها الهدف متاعنا فقط نعاونوا، وعندكم زاد ال groupe متاعنا تنجم تعمل فيه inscrit وتعمل rejoindre وتعاون الناس ويتعاونوك كيما تاخذ وتعطي. مرحبا بالناس الكل. نحلو تو ال blog صاروخ وورد، هذا point blogspot. به هذا الرابط نتاع ال groupe. بالنسبة لنا نحنا لهنا توجدوا كل شيء، معناها الأوراق اللي هبطناها واللي تلعبت واللي مازالت ما تلعبتش، وكلها بالنتائج نتاعها. من بعد تنجم ترجع تلقى l'historique، كي فيها faute، كي فيها كلها غالطة، كي صحيحة، معناها معنا من خبو كما نقولوا، فكل شيء موجود هنا. به والرابط الثاني هذا هو نتاع الأوراق اللي ربحتوها معانا، اللي ربحناها نحن زادا وربحتوها معانا. بالله نحب نوضح حاجة بالنسبة لنا، نحن نهبطوا في التكهنات فقط، معناها تنجم أحيانا تصيب وأحيانا أخرى تخيب. معناها بالنسبة لي أنا راني نعمر كيما الناس وخير من الناس وأقل من الناس. فما ناس تعمر حتى موجودة عاملة j'aime في ال page وتعمر خير مني في الأوراق وتعطي تكهنات خير مني. لا أدعي علم الغيب، فقط نردوا بالكم من les faux profils اللي ماخذين اسمي وهو راه مش صحيح، خاطر عندي كان compte وحيد فيه ال famille متاعي أكاهو فقط، معناها لا غير. ونحن الهدف متاعنا انه نقضوا على المجموعات هذية اللي تحب تبيع وتستغل العباد وتستغل الزواولة. نربحوا مع بعضنا ونخسروا مع بعضنا، وما مصيرها في الاخر نجيبوها ان شاء الله. به بالنسبة للرابط هذه فيه طريقة كيفاش تعمر، كيفاش تعمل inscrit في بونتو، في 88 سبور، بيوين، البيت كليك، كل شيء معناها بالتفصيل وبالفيديو. وعندكم زاد كيفاش تلعبوا البلاك جاك وال bankroll وال over under asiatique، وكيفاش تعمل compte تصب فلوس، كل شيء بالشرح هنا موجود عندكم. كالعادة فقط نحب نعاونوكم كيما مرحبا معناها بالناس الكل، ومرحبا بالآراء الكل، وإن شاء الله نكونوا عند حسن الظن ونكونوا عاوناكم ولو حتى بفكرة معناها. وشكرا لكم، وإن شاء الله في فيديو آخر إن شاء الله. إلى اللقاء.